وجعلتها القوى المعادية قضية متعقدة. تستمر إسرائيل الظالمة تقذف القنابل وتطلق الرصاص وتقتل أهل فلسطين، رجالهم ونساءهم، شيوخهم وأطفالهم، ولا تميز بينهم تمييزا ما. ربما تفرض الحظر على المواد الغذائية وعلى التجول في بلادهم وأوطانهم، وتارة تملي عليهم السلح، وأحيانا تسوقهم إلى ساحة القتل. تفعل ما تشاء، والعالم الإسلامي يرى كل ما يقع في فلسطين كمتفرج هادئا مطمئنا. هذه القضية لن تجد السبيل إلى الحل إلا أن يتسلح المؤمن بسلاح الإيمان والعقيدة التي تأتي بالمعجزات. أنا أدعو الأخ هنزلاء الدندرولي أن يأتي ويلقي الضوء على الموضوع. قضية فلسطين قضية إيمان وعقيدة. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، حضرة رئيس الحفل المبجل وحضرات الأساتذة والضيوف المكرمين، إنني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة حول الموضوع المحدد: قضية فلسطين، قضية الإيمان والعقيدة. فالمرجو منكم الاستماع إلى ما ألقي إلى سعادتكم. أيها الإخوة في الدين، إننا اعتمدنا في حل مشكلة فلسطين على العالم الإسلامي والوعي الإسلامي أكثر مما اعتمدنا على الحكومات والجيوش والأسلحة، وهذا موقف لا يشرفنا ويبيض وجوهنا ويرفع رؤوسنا، فإن الاعتماد على الشعوب والجماهير، وإن الاعتماد على الوعي العالمي والشعور اليقظ لم يزل من شأن القضايا العادلة، ومن شأن المظلوم السليم الذي غلط حقه، من شأن المظلوم الذي يؤمن بأنه على حق، ويؤمن بأن الحق لا يعدم في دور من أدوار التاريخ، من يعترف به ويغضب له وينتصر لصاحبه. فكان هذا الاعتماد إيمانا بالضمير الإنساني وإيمانا بالضمير الإسلامي، وكان إيمانا بأن فلسطين ليست لأهل فلسطين ولا للعرب فحسب، بل للمسلمين جميعا والعالم الإسلامي بأجمعه. ولكن اسمحوا لي أيها الأصدقاء أن أسأل: ماذا تعنون بالعالم الإسلامي؟ أتعنون به مجموعة بشرية تسكن في ساحة واسعة وتعيش كما تعيش الأمم من غير عقيدة وخلق وعمل؟ إني أجلكم وأربأ بعقولكم الناضجة عن هذا التفكير. فما صلة قضية فلسطين وهي قضية تقوم على العقيدة والشعور والعاطفة بهذه القطعان البشرية التي تعيش بغير عقيدة وغاية ورسالة؟ وما غناؤها في حل مشكلة كمشكلة فلسطين؟ إخوتي في الإيمان، إننا إذا اعتمدنا على العالم الإسلامي فقد اعتمدنا على تلك القوة الكامنة في نفوس هذه الأمة العظيمة التي تسكن في جزيرة العرب. هذه القوة الكاملة صنعت المعجزات في الماضي وجديرة بأن تصنعها في الحاضر. هذه القوة
التي انتزعت هذه البلاد كلها من أيدي الروم الظالمين، وأفاضت عليها حياة جديدة ونورا جديدا، وزمت قدسا جديدا إلى قدسها القديم. هذه القوة التي لم تعرف العطر ولم تعرف الهزيمة ولم تفهم لغة الأرقام ومنطق الأسباب والعدد، هذه القوة التي لا أجد لها تعبيرا في لغات البشر جمعاء أبلغ من الإيمان. أيها الأحبة، فهل استعرضتم العالم الإسلامي الذي تعتمدون عليه في حل هذه المشكلة؟ وهل استعرضتم أيها السادة قوة الإيمان والوعي الإسلامي التي تعتمدون عليها في تمكن العالم الإسلامي من حل هذه المشكلة؟ وهل تعرفون ما جد فيه من حوادث وتطورات وما فعلت به العوامل القوية في الزمن الأخير؟ أيها الأصدقاء، إني أخاف ومعذرتي من هذه الصراحة ومن هذه المرارة، إنكم تتصورون عالما إسلاميا يعيش في التاريخ أكثر مما يعيش في واقع الحياة، ذلك العالم الجميل الراعي الغيور الذي لا يظلم ولا يسمح بالظلم في أي مكان، ذلك العالم الذي لا يأخذ حق غيره ولا يتنازل عن حقه، ذلك العالم الذي إذا نادت في ناحية منه عجوز ومعتصما أجاب المعتصم في ناحية أخرى لبيك. أيها الإخوة في الدين، هذا العالم الإسلامي في حاجة إلى بعث جديد في العقيدة والإيمان والأخلاق والأعمال، وبتعبير أدق، إنه ليس في حاجة إلى دين جديد، ولكنه في حاجة إلى إيمان جديد بالحقائق الخالدة والعقائد الخالدة والرسالة الخالدة والدين الخالد. إن قوة الرعيل الأول والطراز المتقدم من هذه الأمة أنه كان يحمل إيمانا جديدا فعجز الإيمان القديم الضعيف البالي الذي كانت تحمله بعض الأمم عن مقاومته، وعجز العالم القديم الشائب عن الدفاع منه. فليفكر قادة الرأي في العالم الإسلامي ودعاة الإسلام المخلصين في بدء هذه الحركة المباركة وفتح معسكر الدعوة الإسلامية من جديد وتنظيم حملة هي حملة هادئة سلمية مباركة على العالم الإسلامي، وليعرفوا كيف يزرعون الإيمان وكيف يغرسون الإسلام في قلوب المسلمين، وكيف يشعلون العاطفة الدينية في هذه القلوب الباردة والأجساد الهامدة، وكيف ينشرون الدعوة إلى الله ورسوله والإيمان بالآخرة على منهاج الدعوة الإسلامية الأولى. ولهذا يجب على المسؤولين للأمور أن يبثوا دعاتهم في العالم الإسلامي ينتشرون في أنحاء الأرض ويكونون في حركة دائمة ونشاط دائم في سبيل الدعوة والتذكير والتربية الإسلامية. وبذلك يستطيع المسؤولون بإذن الله أن يحلوا مشكلة فلسطين ويؤمنوا العالم الإسلامي من كل مشكلة جديدة. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، هذا الخطيب المسقاء يقرأ الآذان بخطبته البليغة الفصيحة، آتاه الله مزيدا من الاجتهاد في خطبته.